أنتم الشباب واقع في البطالة، بطلة الآن صعيبة تجيكم malheureusement. كان نجيكم كات كات، نجيب لكم مندي، ولكن كنمشي في الطريق ديال بعض المسيرين اللي ليلة ونهار كنت 44، قالوا لي خرجي للزنقه، ما بقيتيش كتجيبي الميداليات. نادي البلدية حصرتاه تابع المجلس البلدي، مدينة الزهور والرياضات. شوفوا الابطال، جيبوا لي هنا وحده جيب اي بصمة من هاد البصمات، نقدر نسحب ونمشي. نقدر انا من اليوم انايا خوتي، انا ما لقيتش اللي يعاونني، نقدر غندير سحب الجنسيه. وهذا راه واقع، كان ذاك الواقع الصميم. انا هادشي كيجرح حيت تعذبت شباب، تعذبت باش جبت لكم هاد اللواء وهاد الميداليات، وكتشوفوها جالوقه، ولكن c'est pas facile d'être des championnats pour une équipe nationale، 4 ans تكون champion du monde ماشي سهله. باش يجيو ولا بعض المسؤولين، بعض اللوبيات في مدينة المحمدية تجربوا عليا، عيب عيب، هادشي مؤسف، كيضرني بخاطري هادشي. انا شفت بونتيت حمرت لكم وجهكم، وجه مدينتي وبلادي. سيد اللواء، فينا هي بلادي؟ فينا خوتي المسلمين؟ ما كاينش، ما كاينش. واقع هو هذا. واقع مر حيت ما تعريتش معاهم، ها حيت ما تعريتش معاهم وما حيدتش الزيت وما مشيتش معاهم في الليالي الحمراء. عايشة تحت تهديد، ها بطالة كبيرة، مسؤولين كبار كيهدوها: تمشي معنا في طريق الفسق والبغاء حنا غادي نجيو نتلوك، ولا ما بغيتيش تمشي معنا شوف شنو غيطرى لك. انا عندي وجه احمر، كنطلب خوتي حيت جبت لكم هذا الشيء، ما لقيتش فين غنتخلص. لاحوني لاحوني هاد الناس. merci merci. راه هادشي كيضرني بخاطري. ها تدخل ما عندكش خدمه، ما عندكش مدخول، عندك شاب divorcé بيه 22 عام. هادشي ماشي تمثيل، هادشي اللي كتشوفو فيه واقع ديال بنت المحمدية الضاليه. صغري كلها وانا كنجري وكنتريني وكنجيب ودخل في لوحوني. علاش؟ قال لي عندك 44 عام مطلقه، عيب ياك، ما انت ما تلاقيش شرفتي. لا، المرأة راه مقدرة، المرأة راه تقدر دير العجب. خايبة داك الجهة الخايبة، شوفوا الجهة البيضاء في المرأة، المرأة راه عندها العطاءات بزاف أحسن من دخول الزناقي. هادو راه عاهلوني الشارع الناس، مسؤولين كبار حصرات مجلس البلدية، نادي البلدية كيقول لك خرجي للزنقة. اهلوني 44، ما عنديش فين نخدم، كنبان صعيبة على الناس ceinture noire. من بعد ما كنت نجمة، من بعد ما كنت نجمة كبيرة خليت بنت الزنقة، كنخرج رمضان كله وانا كنبقى في الجامع. حرام، كريتي القرآن وسلكت السلكة، هي باش واقفة معاكم الإخوان. شرف كيضرني بخاطري، شي كيضرني بخاطري، شي كيضرني بزاف هادشي. ماشي إهانة للوطن ديالي، بالعكس خاصكم تعرفوا الواقع ديال الخبايا ديال مدينة المحمدية.